عليكم. اذا في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ان اكسيرسيس في لي سويت دونك في الكالكول ديال لي ليميت بالضبط في الكالكول ديال لي ليميت. alors نبداو اول ليميت عندنا ليميت اكس طون ام طون فير بلس انفيني ليميت بلس انفيني. واحد لا رمارك امبورطونت هو في لي سويت عندنا ليميت وحده كنحسبوا الليميت فقط في بلس انفيني، لان في الليميت الاولى عندنا ليميت ان كوب بلس 2n plus 1 على n au carré plus 3n. alors هاد لا ليميت هادي الا بغينا نحسبوا هاد لا ليميت هادي كنا شفنا في لي فونكسيون بولينوميال كناخدو بلو غران دوغري على بلو غران دوغري. هنا لا ما عندناش الحق ناخدو بلو غران دوغري على بلو غران دوغري. شنو كنديرو لا فاكتوريزاسيون بالبلو غران دوغري، يعني كنعملو ب n أس 3. دونك الا عملنا ب n أس 3 شنو غادي يبقى لينا؟ هنا غيبقى لي 1. هنا شنو غادي يبقى لي؟ غيبقى لي 2 sur n au carré حيت عملت ب n على بويسونس 3. دونك هنا غادي يبقى لي 1 وهنا يبقى لي 2 sur n au carré حيت هنا كان عندي n وهنا عملت ب n أس 3 دونك نقسم على n أس 3 فينالمون غنلقى 2 sur n au carré. سينون الا معرفتش هادي نعمل ونقسم، يعني هنا 1 sur n على بويسونس 3 عملت ب n أس 3 ونقسم على n أس 3 نقسم هادشي كامل. وهنا نفس الشيء لتحت غادي نعمل n au carré غادي يبقى لي 1 plus 3 على n لأن كان عندي 3n عملت ب n au carré alors غتبقى لي 3 sur n. دونك هذا ليميت دابا شنو ندير؟ نسامبليفي. انا نقدر نسامبليفي هنا ب n au carré مع n au carré غتبقى لي n فوق غتبقى لي n فاكتور 1 plus 2 sur n au carré plus 1 sur n cube وهنا غتبقى لي 1 plus 3 sur n. دابا نجيو للتعويض. الوغ الا جينا للتعويض هادي هي بلس انفيني وهادي 1 وهادي 2 sur l'infini هي 0 هادي 1 sur l'infini حتى هي 0 وهنا نفس الشيء 1 بلس هادي حتى هي 0 3 sur l'infini. دونك لا ليميت في الاخر 1 بلس 0 بلس 0 هي 1 وعلى 1 بلس انفيني هي بلس انفيني. ولكن حنا واخا نديرو هادي الشيء هذا خصنا نديرو لا جوستيفيكاسيون كار ليميت n طون فير بلس انفيني ديال n ايكال بلس انفيني. كاع هادشي اللي درنا هنا غنديرو لا جوستيفيكاسيون ديالو اي ليميت ديال 1 sur n au carré égal à 2 sur n au carré égale 0 plus infini limite plus infini ديال 3 ولا 1 sur n à la puissance 3 égale 0 limite ديال 3 sur n حتى هو égale 0 plus infini. donc là ضروري من la justification. on passe maintenant la deuxième limite. la deuxième limite عندي limite هنا عندي limite n tend vers plus infini ديال n au carré facteur n plus 5 على n au carré plus 2n ou la racine de 2 fois n plus 1. هنا إلا بغينا نحسبو هاد ليميت هادي قلنا نديرو لا فاكتوريزاسيون ما كناخدوش بلو غران دوغري على بلو غران دوغري هنا واخا ميم لو ريزولتا كيبقى صحيح ولكن ما عندناش بروبريتي في الدرس. دونك حنا الدرس كيعطرنا ما عندناش فيه هاد لا بروبريتي هادي. إذا هنا عملنا ب n au carré غنقسم على n au carré أولا هنا غيبقى لي 1 هنا يبقى لي عملتي ب n au carré كان عندك n يبقى لك 1 على n هنا زائد 5 على n au carré. هنا نفس الشيء n au carré اللي عملنا ب n au carré غيبقى لي 1 ضروري كتب هاد 1 هادي بليس عملتي ب n au carré غيبقى لك racine de 2 sur n. هنا عملتي ب n au carré يبقى لك 1 sur n au carré. نسامبليفي ب n au carré مع n au carré غيبقى لينا ليميت بلس انفيني ديال 1 moins 1 sur n plus 5 sur n au carré elle a 1 plus racine de 2 sur n plus 1 sur n au carré. alors atteignez 1 moins 0 plus 0 elle a 1 plus 0 plus 0 finalement le résultat هو 1. دائما واحد الحاجه ما خصناش نساوها على الانفيني تتساوي 0 هذه دائما ما خصناش نساو هذه القاعده القاعدة هذه عدد على الانفيني دائما كيساوي 0 يعني هنا 1 على بلس انفيني 0 5 على بلس انفيني او كاري 0 دونك هنا 1 على انفيني 0 كلهم 0. اذا وضروري ندير لا جوستيفيكاسيون كار ليميت ديال 1 sur n au carré كتساوي 0 بلس انفيني ليميت بلس انفيني ديال 5 sur n au carré حتى هي 0 ليميت racine de 2 sur n حتى هو 0 بلس انفيني 1 sur n au carré حتى هي 0. مزيان. Maintenant, on passe à la troisième limite. Troisième limite, un des limites plus infini, ديال 7n moins 1 sur 3
puissance 1 plus 1. هذه 7 fois l'infini هي plus infini زائد 1 هي plus infini ولكن هذه ما عرفناش ليها. هذه فيها واحد القاعدة اللي فيها 4 ديال واحد القاعدة اللي غادي نديروها هنا اللي فيها 4 ديال الحالات. هذه اللي كيكون فيهم Q أس 1. مثلا هنا 1 sur 3 أس 1. 1 sur 3 أس 1 إلا كان فيها 4 ديال الحالات كتكون طون فيغ 0 إلا كان هاد كي سي هاد كي ما بين 1 و موان 1 ستريكت ما بين صغار ستريكت من 1 و كبار ستريكت من موان 1. هاد كي أس 1 الحالة الثانية كتكون طون فيغ 1 إلا كان كي إيكال 1 يعني 1 أس 1 راهي 1 بيان سور طون فيغ 1. إلا كان كي سوبيريور كي أس 1 باردون طون فيغ بلوس انفيني si Q supérieur 1 strict 1 où Qn n'admet pas de limite, n'a pas de limite, il est qu'un si Q inférieur ou égal moins 1. Alors qu'il y a 4 ديال الحالات اللي خصنا ضروري نبقاو عاقلين اليوم هادو تيتسموا لي ليميت جيومتريك. لي ليميت جيومتريك هما هادو اللي فيهم 4 ديال لي كا. إلا كان كي ما بين موان 1 و 1 وهذا هو اللوكال اللي كنصادفوه تقريبا دائما وهذا اللوكال اللي كنصادفوه دائما خاصنا ضروري نبقاو عاقلين على اللوكال. إلا كان كي كبر من 1 الوغ لا ليميت كتكون طون فيغ بلوس انفيني بحال مثلا 2 على بويسونس 1 طون فيغ بلوس انفيني يعني الليميت ديالها بمعنى الليميت ديال 2 على بويسونس 1 تساوي بلوس انفيني. وهذه ممكن نفهموها فاسيلمون إلا بقيتي تضرب 2 fois 2 fois 2 fois 2 jusqu'à n fois plus infini 2 fois ça veut dire غتعطينا النتيجة في التوتال غتكون plus infini 2 fois 2 4 fois 2 8 fois ainsi de suite. إلا كان 3 أس 1 حتى هي طون فيغ plus infini 5 أس 1 حتى هي طون فيغ plus infini racine de 2 أس 1 حتى هي طون فيغ plus infini. دونك هذه قاعدة باينة. إلا كان كي entre 1 و moins 1 كتكون طون فيغ 0 بحال مثلا 1 sur 3 1 sur 3 كل ما زدتي درتي الأس كل ما كان العدد كيزيد يصغر كيقرب من 0. إذا كنقول لا ليميت هنا تتساوي 0 بحال مثلا 1 sur 3 تتساوي أس 1 طون فيغ 0. مثلا 1 sur 2 على بويسونس 1 حتى هي طون فيغ 0. مثلا 2 sur 3 حتى هي طون فيغ 0. دونك هادي ليميت هادو جيومتريك ضروري خصنا نبقاو عاقلين عليهم. الوغ هادي ليميت جيومتريك مهمين. إذا الآن ندوزو نجاوبو على هاد المثال ديالنا. اذا هذا غيكون 1 sur 3 غادي نشوف الاس ان غنتفكر بان هاد لي 4 كا اللي عندي الوغ 1 sur 3 كومبريز اونتر 1 و موان 1 دونك غتكون لا ليميت هذا هو 0. اذا هذا 0 هذا بلس انفيني بلس 1 بلس انفيني دونك التوتال تساوي بلس انفيني. دونك بلس انفيني ونجوستيفي علاش كار ليميت ديال 7 1 بلس 1 طون فيغ بلس انفيني هي بلس انفيني اي إلا كان 1 sur 3 محصور ما بين 1 و موان 1 غيعطيني ليميت ديال 1 sur 3 على بويسونس 1 حتى هي بلس حتى هي باغون 0. هادي 0 هادي 0 وهادي لانفيني. إذا بلس هادي بلس انفيني وهادي موان 0 يعني هي بلس انفيني. دونك هكا كنديرو نجاوبو على الأسئلة بحال هادو. دابا كاتريام ليميت عندي الليميت plus infini ديال 4 fois 2 sur 3 puissance 1 plus 1 sur 2 la puissance 1 plus 2. شحال تكون هذه هي 4 وهذا العدد دونك فيما نشوف أس ان غنتفكر هادو. إذا اوني دون كيل كا هنا 2 sur 3 on comprise entre 1 و moins 1 alors هاد 2 sur 3 هاد 2 sur 3 la puissance n غتكون ليميت ديالها هي 0 يعني كل ما زدنا رفعنا الأس كل ما العدد كيقرب من 0 يعني لا ليميت غتكون تساوي 0. 4 fois 0 plus هادي 0 plus 2 التوتال هي 2. ونكتب كار ضروري من لا جوستيفيكاسيون كار 2 sur 3 ما بين 1 و موان 1 ضروري هاد ما بين 1 و موان 1 دائما نبقاو نديروها كتعطيني ليميت 2 sur 3 تعطيني 0 ليميت بلس انفيني ونفس الشيء اي العدد الثاني 1 دومي حتى هو محصور ما بين 2 و 1 ما بين موان 1 باردون 1 ستريكت هنا و ستريكت هنا ضروري لا جوستيفيكاسيون تكون بهاد الطريقه هادي. الليميت هنا غتكون هي 0. هنا واحد المسألة ممكن نكتبو نرجعو نحسبو هادي نقولو اون هذا محصور ما بين 1 و موان 1 دونك الليميت ديالو هو 0 هذا 0 هادي 2 دونك الليميت كلشي هو 2. المهم فينالمون لا ليميت هي 2 جوستيفيكاسيون درناها بهاد الطريقة هادي. سانكيام ليميت عندي ليميت n طون فيغ بلس انفيني ديال 1 بلس 3 لا بويسونس 1 موان 1 هادي باينة هادي بلس انفيني n طون فيغ بلس انفيني دونك هادي بلس انفيني 3 أس n
نتفكر القاعده ديال الاس فيما تشوف اس ان تفكر القاعده الاس بيسك هنا كيو كبر من 1 هاد كيو هاد العدد هذا هاد 3 كبر من 1 الوغ 3 اس ان غتكون طون فيغ بلوس انفيني وهادي بلوس انفيني نقسم منهم واحد نلقى بلوس انفيني اذا هادي تساوي بلوس انفيني وندير كا 3 كبر من 1 امبليك ليميت ديال 3 اس ان تساوي بلوس انفيني هادي الاولى اي ليميت ديال ان تساوي حتى هي بلوس انفيني. مزيان on passe maintenant la limite اللي من بعد la limite رقم 6 هذا ليميت رقم 6 شنو عندي دونك لا ليميت رقم 6 عندي ليميت 1 tend vers plus infini ديال 3 la puissance n moins 2 la puissance n là 3 la puissance n plus 2 la puissance n. alors هادي بلوس انفيني هادي حتى هي بلوس انفيني وبيناتهم موان بلوس انفيني موان بلوس انفيني فورم انديتيرميني والانفيني كاينه لتحت هادو فيهم ديك القاعده ديال الاس. alors شنو ندير في هاد الامثله بحال هادو فيما كنشوف دي زيكزامبل عندي لي ليميت بحال هادو شنو كندير فاش كنفكر في هاد القاعده ديال كنفاكتوريزي بلو كرون بلا باز في كل شيء بالكبيره فيهم الكبيره فيهم هنا 3 هنا 3 هنا 2 هنا 2 دونك الكبيره فيهم هي 3 يعني نفاكتوريزي 3 اس 1 هنا نفاكتوريزي 3 اس 1 يعني هنا يبقى لي 1 وهنا غادي نقسم غندير 2 لا بويسونس 1 sur 3 لا بويسونس n هنا نفس الشيء لتحت on factorise par 3 la puissance n alors il nous reste هنا 1 وهنا 2 la puissance n نقسم يعني عملت وقسمت مزيان من بعد نختزل بهاد 3 la puissance n مع 3 la puissance n تبقى لي 1 tend vers plus infini هنا 1 موان هادي ملي كيكون عندهم ميم بويسونس دونك 2 sur 3 le tout la puissance n وهنا 1 plus 2 sur 3 le tout la puissance n هادي شحال غادي تكون 1 دابا هاد العدد هذا ملي كنعمل الكبير دائما هاد العدد اللي كنلقى هذا كيكون صغر من 1 الا درت هاد الفكره هادي عمري غنغلط العدد هذا كيكون صغر من 1 الليميت ديالو تيساوي 0 اذا 1 موان 0 حتى هنا 1 بلس 0 اذا في التوتال الليميت غتكون كتساوي 0 تساوي باغون 1 1 موان 0 على 1 بلس 0 هي 1 وندير لا جوستيفيكاسيون ضروري كار 2 sur 3 محصور ما بين 1 و موان 1 امبليك الا كان ما بين 1 و موان 1 امبليك 2 sur 3 la puissance n limite ديالها plus infini كتساوي 0 مزيان دابا on passe la limite 7ème limite alors limite n tend vers plus infini 3 sur 4 à la puissance n moins 3n plus 2 شحال تساوي هذا limite donc 3 sur 4 comprise entre 1 و moins 1 alors la limite ديال هذه هي 0 حيت 3 sur 4 صغر من 1 اللي ما عرفتش هاد الكوسر بحال هادو صغر من 1 ولا ندير الكالكولاتريس ونتاكد هنا راه باين 3 sur 4 صغر من 1 moins 3 donc هذه 0 وهذه moins 3 في الانفيني بلس انفيني هي moins l'infini plus 2 donc هي moins l'infini اذا نكتب moins l'infini ونكتب كا اولا نخدمها بطريقه اخرى نبدا بحال هكا اون بلا ما نكتب ليميت نبقى نكتب ايكال اون 3 sur 4 ما بين 1 و moins 1 donc limite dièle 3 sur 4 à la puissance n égale 0 et limite moins 3n plus 2 égale moins l'infini donc la limite ديالي هي هذه limite plus infini ديال 3 sur 4 à la puissance n moins 3n plus 2 هذا limite كاملة كتساوي هي moins l'infini حيت هذه moins l'infini وهذه 0 إذا la limite هي moins l'infini مزيان. On passe maintenant la limite dernière limite. Donc on dit dernière limite, on dit limite n tend vers plus infini. Il y a racine n au carré moins 3 sur 4 n plus 5. Alors هنا حتى هنا كنحسبوا انا الحق نحسبوا داكشي الليميت داكشي اللي داخل اولا نديروا لا فاكتوريزاسيون دونك من الاحسن نديروا لا فاكتوريزاسيون دونك ليميت بلس انفيني نديروا لا فاكتوريزاسيون كنبداو داخل راسين فاكتوريزينا n au carré يبقى لي 1 moins 3 sur 4 n نقسم على n حيت ان كاين على n عملت n au carré نقسم على n بلس وهذه 5 نقسم على n 5 sur n اذا n au carré كتخرج من لا راسين كتخرج هي n دونك ليميت بلس انفيني n راسين ديال اش ديال 1 moins 3 sur 4 n في المقام اللي انا عملت بها بلس 5 sur n هنا حيت ليميت بلس انفيني دونك n au carré كتخرج من لا راسين كتخرج هي n اذا شحال كتكون هذه هي بلس انفيني وهذه راسين 1 موان هذه 0 3 sur 4 n plus infini 0 وهذه 5 sur donc هي 0
5 sur n il y a 0. Alors il y a plus infini, ou d'abord une de la justification, car limite n tend vers plus infini, n il y a plus infini, ou limite 3 sur 4 n il y a 0, plus infini, ou limite 5 sur n il y a 0 plus infini. مزيان. واحد نزيدكم هاد ليميت هادي، نزيد هاد ليميت هادي 9 و 10 باش نسالي بهم نختم بهم. الوغ ليميت هنا مثلا عطيتكم هاد ليميت هادي ان طون فيغ بلوس انفيني ديال هاد ديال هادي ديال مثلا غاسين دو 2 موان 1 على بويسونس ان. شحال تكون هادي؟ غتكون هي 0. علاش؟ كار ليميت كار هاد العدد هذا غاسين دو 2 موان 1. حنا نديرو الكالكولاتريس غنشوف الاس ان، نتفكر خصني نعرف هاد العدد واش ما بين 1 و موان 1 ولا لا. الا كان كبر من 1 نحسب هاد العدد، الا ما كنتش عارفو ندير الكالكولاتريس نحسب على العدد. هذا راه 1.41 تقريبا 41، دونك الا نقصت منه 1 يبقى شي عدد اللي ما بين 0 و 1. نعم. اذا هذا ليميت ديالو طون فيغ، هذا ليميت ديالو بلوس انفيني طون فيغ باغون كار هذا غاسين دو 2 موان 1 ما بين 1 و موان 1. مزيان. بالنسبه لليميت 10 مثلا ليميت ديال هادي موان 1 sur 3 بويسونس 1 حتى هي لا ليميت تتساوي، حتى هنا لا ليميت كتساوي 0 كار موان 1 بويسونس ما بين 1 و موان 1. Merci de votre attention. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.